تعالوا أعرفكم على المقلوبة الفلسطينية. بنعملها من سنين، طعمها حلو وسهلة وسريعة جدا. نحتاج ايه؟ شوية خضار، طماطم وبصل شرايح زي ما انتوا شايفين كده، وبعدين بتنجان مقلي نص قلية في الاير فراير او في الفرن او في الزيت عادي، رز مصري او بسمتي ابيض سادة خالص، بطاطس نفس الكلام مقلية نص قلية. كل التفاصيل هكتبها لكم تحت في الكابشن. اهم حاجة في المقلوبة بتاعتنا رص الطبقات زي ما انا عاملاها كده بالظبط، ونظبط الجوانب كويس قوي عشان لما نيجي نقلبها تتقلب معانا كاملة وسليمة، ما تنهارش مننا. ممكن نعمل المقلوبة بالفراخ او اللحمة، وانا النهارده عملتها بالفراخ. الفراخ دي مسلوقه نص سلقه، وهقول لكم حطيت ايه في الشوربه بتاعتها اللي اوريدي هنسقي بيها المقلوبه بتاعتنا عشان تكمل سواها على النار. والقرنبيط عندي شيء اساسي في المقلوبه. الشوربه دي زي ما قلتلكوا فيها كل النكهات والبهارات اللي ممكن يعني تتخيلوها، وبجد طعمها بيبقى خطير. هنسويها زي اي تسويه رز عادي لغايه ما تلاقوه مفلفل معاكوا. هنا قلبنا المقلوبه وفضلت ثابته زي ما هي، يا دوب هزيناها هزه عشان نقدر ان احنا نوصل للفراخ واوريكم منظرها الخطير من جوه. بجد لو مجربتوهاش قبل كده لازم تجربوا الوصفة دي. ويا سلام بقى لو باتت وتاني يوم كلتوها، مش قادرة اقول لكم بتبقى خطيرة ازاي. والفراخ بتبقى مستوية كويس جدا، ما تقلقوش. لو عجبكم الفيديو اعملوا له شير.